Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. How are you, future CMAs? I hope you're doing great. This is Shadi Ali, and today we're going to wrap up Unit 5, starting with question number 91. All of the following are likely to be used as a cost allocation base in activity-based costing except the number of different materials used to manufacture the product, units of materials used to manufacture the product, number of vendors supplying the materials used to manufacture the product, or cost of materials used to manufacture the product. هو هنا بيسألنا بيقول لنا كل الاختيارات اللي موجودة دي تنفع تكون cost allocation base في الاكتيفيتي based costing. يعني ايه cost allocation base؟ يعني حاجة أنا أعتمد عليها في تحميل التكاليف على الكوست objects بتاعتي. أول حاجة، هل عدد الماتيريالز المختلفة اللي بتدخل في عملية التصنيع، ولا كمية الماتيريالز اللي بتدخل في عملية التصنيع، ولا عدد الفندرز اللي بيدوني الماتيريال دي، ولا تكلفة الماتيريال نفسها؟ And the correct answer is the cost of materials used to manufacture the product. طبعا انا ما ينفعش استخدم التكاليف بتاعه الماتيريال علشان استخدمها ككوست الوكيشن بيز ان انا احمل بيها التكاليف، لان هي دي التكاليف نفسها. انما ممكن استخدم الماتيريالز المختلفه اللي بتدخل في الانتاج، ممكن استخدم عدد وحدات اللي بتدخل في كل منتج، ممكن استخدم عدد الفندرز اللي بيدوني الماتيريال، لان طبعا كل ما عدد الفندرز زاد معنى كده ان هيبقى عليا كوست اكتر. كل ما كميه الماتيريالز اللي دخلت في الانتاج زادت معناها ان هتحمل كوست اكتر. كل ما ماتيريال مختلفه دخلت في الانتاج معناها ان هتحمل كوست اكتر. انما الكوست هي الكوست، انا ما ينفعش استخدم الكوست نفسها في ان انا احمل بيها التكاليف. Question number 92. A manufacturer manufactures two types of engineering diagnostic equipment used in construction. The two products are based on different technologies, X-rays and ultrasound, but are manufactured in the same factory. The manufacturer has computed the manufacturing cost of the X-ray and ultrasound products by adding together direct materials, direct labor, and overhead cost applied based on the number of direct labor hours. The factory has three overhead departments that support the single production line that makes both products. Budgeted overhead spent for the departments are as follow. Engineering design is 6,000, material handling is 5,000, and setup is 3,000. Budgeted manufacturing activities and costs for the period are as follow. And he gave us the unit produced and sold, direct material, direct labor hours, and direct labor costs, the part used, and the number of engineering change, and the number of product setups. And then he's asking, the budgeted cost to manufacture one ultrasound machine using the activity-based costing method is 225, 264, 293, or 305. مصنع عنده نوعين من الاكويبمنتس. اول واحد بيستخدم الاكس راي وتاني واحد بيستخدم الالتراساوند، بس الاثنين بيتعملوا في نفس المصنع. فهو بيقول لنا ان هو بيحسب التكاليف بتاعه المنتج ده بان هو يضيف الدايركت ماتيريالز على الدايركت ليبر على الاوفر هيدز اللي بيعمل لها ابلايد باستخدام عدد ساعات العمل دايركت ليبر اورز. وبيقول لنا المصنع فيه 3 ديبارتمنتس للاوفر هيدز. اول حاجه الانجينيرنج ديزاين ودي التكاليف بتاعتها 6000، الماتيريال هاندلنج التكاليف بتاعتها 5000، والسيت اب التكاليف بتاعته 3000. وبعد كده ادانا الداتا اللي موجوده في الجدول عندنا هنا، الاكتيفيتي للاكس راي والالترا ساوند، ادانا عدد الوحدات المنتجه والمباعه والدايركت ماتيريال والدايركت ليبر وعدد البارتس اللي بنستخدمها والنمبر اوف انجينيرنج تشينج والنمبر اوف برودكت سيت ابس. وبعد كده بيسالنا البادجت كوست التكاليف التقديريه لانتاج واحد الترا ساوند ماشين، يعني ماشين واحد بيعتمد على الالترا ساوند باستخدام الاكتيفيتي بيست كوستنج هيبقى ايه؟ مش باستخدام الليبر اور، لا، لو انا هستخدم الاكتيفيتي بيست كوستنج التكلفه بتاعتي هتبقى ايه؟ and the correct answer is B $264. طبعا علشان استخدم الاي بي سي اول حاجه انا بعملها لازم احدد الكوست درايفر بتاع كل ديبارتمنت عندي، لان انا هنا مش هستخدم الدايركت ليبر اورز على كله، لا، انا هستخدم لكل ديبارتمنت هستخدم لها كوست درايفر معين. فهنا احنا قلنا ان احنا عندنا 3 ديبارتمنتس. اول حاجه هي الانجينيرنج ديزاين. لو انا بصيت هنا من الانجينيرنج ديزاين الحاجه الوحيده اللي ينفع ان هي تبقى الكوست درايفر بتاعها هي الانجينيرنج تشينجز، لان طبعا كل ما في تغييرات اكتر كل ما هحتاج اصرف على الديزاين مصاريف اكتر. وبعد كده عندنا الماتيريال هاندلنج، التناول بتاع الماتيريال. وطبعا للماتيريال هاندلنج
الدرايفر بتاعه هيبقى البارتس يوزد، لان برضو كل ما استخدمت عدد بارتس اكتر كل ما هتكلف في الماتيريال هاندلنج اكتر. واخيرا الديبارتمنت السيت اب، والسيت اب طبعا هيبقى الدرايفر بتاعها البرودكت سيت ابس، كل ما عدد السيت ابس كتر كل ما تكاليف السيت اب هتزيد. تمام، فدي الكوست درايفرز اللي انا هستخدمها في تو allocate ذا اوفر هيد كوست. والدايركت ماتيريال اوريدي عندي والدايركت ليبر اوريدي عندي. فالاول نحدد الاوفر هيد بتاعنا. بالنسبه للانجينير ديزاين عندنا التكاليف كلها 6000، وعدد البارتس بتاعت الالترا ساوند لان هو ده اللي بيسال عنه. الانجينير تشينجز بتاعته واحده مقابل 2 للاكس راي، يعني 1 على 3. هنضرب ال 6000 في 1 على 3 او في تلت، لان دي القيمه بتاعت الالترا ساوند، تلت الاجمالي بتاع الانجينير تشينجز هيدينا 2000. الماتيريال هاندلنج هنعمل نفس الكلام، التكاليف بتاعتنا 5000، والبارتس يوزد هنا 600 وهنا 400، هيبقى هنضربها في 600 على 1000 الاجمالي هيدينا 3000. والبرودكت سيت ابس نفس الكلام، هناخد التكاليف الاجماليه بتاعت السيت اب 3000 ونضربها في 7 على الاجمالي 15 هيدينا 1400. كده عندنا الاوفر هيد اللي هيتعمل له الوكيتد على الالترا ساوند ماشين، وعندنا الدايركت ماتيريال بتاعته 8000، وعندنا الدايركت ليبر كوست 12000. يبقى هنجمع ال 8000 وال 12000 وال 2000 وال 3000 وال 1400 هيدينا اجمالي 26400. هنا بيسأل على ماشين واحده بس، واحنا انتجنا 100 وحده، يبقى هنقسم على 100 وحده هيدينا $264. Question number 93. A firm that specializes in chocolate baked goods has long assessed the profitability of a product line by comparing revenues to the cost of goods sold. However, the firm's new accountant wants to use an activity-based cost system that takes into consideration the cost of the delivery person. Listed below are activity and cost information related to two of the firm's major products. And he gave us the revenue, the cost of goods sold, and the delivery activities, number of deliveries, average length, cost per hour, and the number of product setups. And then he's asking, using activity-based costing, which one of the following statements is correct? The muffins are 2,000 more profitable. The cheesecakes are $75 more profitable. The muffins are $1,925 more profitable. Or the muffins have a higher profitability as a percentage of sales and therefore are more advantageous. شركة عندنا متخصصة في إنتاج السلع تتضمن الشوكليت، بتعمل تقييم للبروفيتابيلتي بتاعتها عن طريق مقارنة الإيراد بالكوست اوف جود سولد. لكن الاكونتنت الجديد، المحاسب الجديد اللي جه، عايز يستخدم الاكتيفيتي بيست كوستنج علشان ياخد في اعتباره مش بس الكوست اوف جود سولد، لا ياخد في اعتباره الكوست اوف ديليفري. وبعد كده ادانا الاكتيفيتي اللي موجوده بتاعه الدليفري، وادانا الريفينيو والكوست اوف جود سولد، وبيسالنا لو احنا استخدمنا الاي بي سي انهي واحده من الجمل دي هتبقى صح. هل المافنز هتبقى الربح بتاعها اعلى ب $2000، ولا التشيز كيك هتبقى الربح بتاعها اعلى ب $75، ولا المافنز هتبقى اعلى ب $1925، ولا المافنز هيبقى نسبه الربح بتاعها كنسبه من السيلز هتبقى اعلى من التشيز كيك، وبالتالي هيبقى مفضله اكتر عن التشيز كيك. And the correct answer is C. The muffins are $1,925 more profitable. طبعا علشان نقدر نحدد انهي جمله من دول اللي صح لازم نحسب البروفيت بتاع المافنز ونحسب البروفيت بتاع التشيز كيك ونقارنهم ببعض. فقبل ما نحسب البروفيت، طالما احنا هنستخدم الاكتيفيتي بيست كوستنج وقلنا ان احنا هناخد في اعتبارنا الكوست اوف ديليفري مش بس الريفينيو ماينس الكوست اوف جود سولد، فلازم نحسب الاوفر هيد او الدليفري كوست بتاع المافنز وبتاعه التشيز كيك. تمام، فاول حاجه عندنا هنا المافنز اوفر هيد. فالنمبر اوف ديليفريز للاوفر هيد 150 ديليفري. قال لنا ان الافريج لينث اوف كل ديليفري 10 minutes، هنحولها لاور طبعا لان عندنا الكوست هنا بير اور 10 على 60 عشان نحولها لساعه، وبعد كده نضربها في الكوست بير اور اللي هو $20 هيدينا $500. نعمل نفس الكلام للتشيز كيك، 85 ديليفري في 15 دقيقه على 60 دقيقه عشان نحولها لساعه، في $20 لكل ساعه هيبقى $425. بقى كده نقدر نحدد البروفيت بتاع المافن والتشيز كيك. هنطرح الريفينيو 53 ناقص ال 26 ناقص ال 500 هيدينا 26500، ونعمل نفس الكلام للتشيز كيك، 46000 ناقص 21000 ناقص 425 هيدينا 24575. هنطرح الاثنين من بعض هيدينا 1925 اكسترا بروفيت للمافنز. يبقى الاجابه سي هي الصح. لو عايز تكمل وتجرب بقيه تجرب نسبه البروفيتابيلتي اوكي، بس طالما وصلت للحل الصحيح اختاره خلاص عشان ما تضيعش وقت.
Question number 94. Atmel Inc. manufactures and sells two products. Data with regards to these products are given below. Activity for A and B. They give us the unit produced and sold, machine hour per unit, receiving orders per line, production orders per line, production runs, inspections, and number of product setups. And then he's saying total budgeted machine hours are 100,000. The budgeted overhead costs are shown below for receiving costs, engineering costs, machine setup costs, inspection costs, and the total budgeted overhead. And then he's asking, using activity-based costing, Atmel's per unit overhead cost allocation of receiving costs for product A is $3.75, $10.75, $19.5, or $28.13. الشركة عندنا اسمها أتمل بتصنع تو برودكت، البرودكت A و B. ادانا عدد الوحدات اللي انتجناها وصنعناها، وكل وحدة بتاخد ماشين اورز قد ايه، وكل لاين انتاج ريسيف اوردرز قد ايه، وكل اوردر فيه برودكشن قد ايه، وعدد البرودكشن رانز والانسبكشنز وعدد البرودكت سيت ابس. قال لنا ان كل الماشين اورز بادجيتد 100,000 ساعة. وبعد كده ادانا التكاليف بتاعه الاوفر هيد للريسيفنج والانجينيرنج والماشين سيت اب والانسبكشن. وبعد كده بيسالنا لو انا هستخدم الاكتيفيتي بيست كوستنج، البير يونت اوفر هيد كوست الوكيشن اوف ريسيفنج كوست في البرودكت ايه هتبقى ايه؟ يعني تكاليف البرودكت ايه الاوفر هيد لكل يونت هتبقى قد ايه؟ هل $3.75 ولا 10.75 ولا 19.5 ولا 28.13؟ and the correct answer is A $3.75. اوكي، طبعا احنا عندنا هو هنا بيسألنا عن التكاليف الخاصة بالريسيفنج كوستس بس، مش كل الاوفر هيد. فهو عايز البير يونت اوفر هيد كوست للريسيفنج كوست للبرودكت ايه. فالريسيفنج كوست عندنا الاجمالي بتاعه 450,000. التوتال اكتيفيتي بتاعت الريسيفنج دي هنجيبها من هنا. احنا عندنا ريسيفنج اوردرز، طبعا الريسيفنج كوست الدرايفر بتاعه هيبقى ريسيفنج اوردرز. حاجه مهمه لازم نكون بنقدر نعملها واحنا بنحل اسئله الاي بي سي، ان احنا نكون قادرين نحدد كل اكتيفيتي ايه الكوست درايفر الملائم ليه. فمثلا لو هو كان بيسالني عن الانجينيرنج كوست، فانا كنت هستخدم البرودكشن اوردرز بير لاين. لو هو كان بيسالني عن ماشين سيت اب كوست، فانا كنت هستخدم النمبر اوف برودكت سيت ابس. لو هو كان سالني عن الانسبكشن كوست، فانا كنت هستخدم الانسبكشن. هنا هو بيسالني على الريسيفنج كوست، فانا هستخدم الريسيفنج اوردرز بير لاين. طبعا علشان نحدد البير يونت لازم نحدد كل الكوست واللي هي 450,000 ونقسمها على كل الاكتيفيتي اللي هم 150 زائد 50 200، هيدينا الكوست بير ريسيفن اوردر 2250. يبقى كل ريسيفن اوردر ليه 2250. انا عايز احدد البير يونت من البرودكت A، فاجيب كل الاوفر هيد بتاع برودكت A، هنضرب ال 2250 في الريسيفن اوردرز بتاعت البرودكت A اللي هي 50، هيبقى يدينا 112,500. ده كل اللي هيتحمل على البرودكت A من الريسيفنج كوست. وبقى كان يقسمه على عدد الوحدات بتاعت برودكت A 30,000 هيدينا $3.75. Question number 95, same question, same company, but he's asking here, Atmel's cost driver for engineering cost is the number of production orders per product line. Using activity-based costing, the engineering cost per unit for product B is. هو هنا already ادانا الكوست درايفر، قال لنا الكوست درايفر بتاع الانجينيرنج كوست هو النمبر اوف برودكشن اوردرز. بس انت المفروض حتى لو ما اداهولكش، لان في اسئله زي مثلا السؤال اللي فات ما اداناش فيه، حتى لو ما ادالكش ايه الكوست درايفر، انت المفروض تكون عندك القدره ان انت تحدده بنفسك. المهم هو هنا اداهولنا دايركت، قال لنا ان هو نمبر اوف برودكشن اوردرز، وعايز يعرف الكوست بير يونت لبرودكت بي من الانجينيرنج، هل هي $4 ولا $10 ولا $15 ولا $29 وربع. and the correct answer is C $15. طبعا هنحلها بنفس الطريقه اللي حليناها. هنجيب التوتال انجينيرنج كوست 300,000 نقسمها على التوتال اكتيفيتيز. برودكشن اوردرز 12 و18 يعني 30. 300 على 30 فيها ال 10,000. وبعد كده هنحدد الانجينيرنج كوست اللي هيحصل لها allocation to product B. نضرب ال 10,000 في 18 الاكتيفيتيز بتاعت برودكت B هيدينا 180,000، نقسمه على 12,000 وحدات B هيدينا $15. Question number 96. A primary reason for a company to change from traditional costing to activity-based costing is that ABC is a simple costing method to use, reduces product undercosting or overcosting, eliminates indirect cost application to products, identifies the non-value added cost of production.
هو بيقول لنا السبب الرئيسي ان الشركه تغير بيه من التراديشنال كوستنج للاي بي سي، هل ان الاي بي سي اسهل في استخدامها من التراديشنال، ولا ان هي بتقلل البرودكت اندر كوستنج واوفر كوستنج، بتقلل ان انا احمل البرودكت باقل او اعلى من قيمته، ولا ان هي بتعمل elimination بتلغي الاندايركت كوست application to products، ولا بتحدد النون فاليو ادد كوست اوف برودكشن، يعني بتحدد التكاليف النون فاليو اللي بتتحط على البرودكت. And the correct answer is of course B, reduces product under costing or over costing. طبعا السبب الرئيسي لاي شركه ان هي تستخدم الاي بي سي ان هي تقدر تفهم تكاليف كل منتج بتاعها بطريقه اوضح، عشان تقدر تحدد المنتجات اللي هي بتتحمل بتكاليف اكتر من المفروض او اقل من المفروض، علشان تقدر تستعمل اساليب تسعير افضل وتقدر تحدد البروفيت الحقيقي بتاع كل برودكت ليها. Question number 97. A plant has two departments, machining and assembly. This year's budget for the plant contains the following information, and it gives us the cost for machining and assembly, overhead, direct labor hours, and machine hours. If the plant allocates manufacturing overhead based on machine hours, which of the following represents the allocation rates for machining and assembly? Is it $40 per hour and $10 per hour, or $10 per hour and $40 per hour, $100 per hour and $50 per hour, or $50 per hour and $100 per hour؟ مصنع عندنا فيه إدارتين، الماشينينج الآلات أو التصنيع، والأسمبلي التجميع، وادانا الأوفر هيد بتاع الماشينينج والأوفر هيد بتاع الأسمبلي، وادانا الدايركت ليبر أورز لكل إدارة والماشين أورز لكل إدارة. وبيقول لنا لو أنا هعمل ألوكيشن للأوفر هيد باستخدام الماشين أورز، if دول هيبقى الألوكيشن ريتس الحقيقية بتاعتي للماشينينج وللأسمبلي، هل $40 و$10 ولا $10 ولا 40 ولا 150 ولا 50 و100؟ And the correct answer is C, $100 per hour for machining and $50 per hour for assembly. طبعا السؤال بسيط جدا، هو بيسألنا لو أنا هستخدم الماشين أورز، أنا عندي الماشين أورز هنا 40,000 في الماشينينج و40,000 في الأسمبلي، وعندي الأوفر هيد بتاع الماشينينج 4 مليون و2 مليون للأسمبلي. هتقسم الأوفر هيد على الماشين أورز زي ما قلنا، بنقسم كل الكوست على كل الأكتيفيتي. 4 مليون على ال 40,000 هيدينا 100 بير اور، هيبقى ده للماشينينج. ومجرد هنا حتى لو أنت ما كملتش هتعرف إن السي هي الصحيح، لأن هي الوحيدة اللي فيها ال $100 للماشينينج. بس برضه تقسم ببساطة، تقسم ال 2 مليون على ال 40,000 هيدي لك $50 بير اور، يبقى تتأكد إن الإجابة سي هي الإجابة الصحيحة. Question number 98. Which one of the following is least likely to be an objective of a cost accounting system? Product costing, department efficiency, inventory valuation, or sales commission determination. أنهي من الاختيارات دي أقل واحد يبقى هدف لأن أنا أستخدم cost accounting system أو أستخدم نظام للتكاليف؟ هل إن أنا أحدد البرودكت كوستنج، أحدد تكلفة المنتج بتاعي، ولا أحدد مدى كفاءة الإدارة بتاعتي، ولا إن أنا أقيم المخزون، ولا إن أنا أحدد العمولات اللي بديها للسيلز تيم بتاعي؟ And the correct answer is of course the sales commission determination. طبعا انا ما بستخدمش نظام تكاليف علشان احدد الكوميشن اللي انا هدفعها للسيلز، الكوميشن دي بترتبط بالسيلز بتاعتي ومدى السيلز تيم بتاعي حقق التارجت ولا لا، فمش اوبجيكتيف خالص للكوست اكاونتنج سيستم. انما انا بستخدم كوست اكاونت سيستم علشان احدد تكلفه المنتج، وعلشان احدد مدى كفاءته وفعاليه الاداره، علشان احدد قيمه الانفنتوري بتاعي. Question number 99. In a broad sense, cost accounting can best be defined within the accounting system as internal and external reporting that may be used in making non-routine decisions and in developing plans and policies, external reporting to governments, various outside parties, and shareholders, internal reporting for use in management planning and control, and external reporting to the extent its product costing function satisfies external reporting requirements, or internal reporting for use in planning and controlling routine operations. بيسألنا بصفة عامة الكوست اكاونتنج أو محاسبة التكاليف أقدر أعرفها بأفضل طريقة من الاختيارات دي، وخلي بالكم من كلمة بأفضل، مش معناها إن دي الحاجة الصحيحة بس، لا هو عايز أفضل تعريف ممكن داخل الاكاونتنج سيستم، داخل النظام المحاسبي. هل هي بتستخدم internal و external reporting في التقارير الداخلية والخارجية اللي بستخدمها عشان أعمل decision non routine decision، يعني قرارات غير روتينية،
وان انا اعمل ديفلوبمنت للبلان اند بوليسيز بتاعتي، للخطط بتاعتي والسياسات، ولا هي اكسترنال ريبورتنج بس، إن تقارير خارجيه بس للحكومه والاوتسايد بارتيز والشير هولدرز، ولا هي انترنال ريبورتنج تقارير داخليه في استخدامها في المانجمنت بلاننج اند كنترول، واكسترنال ريبورتنج الى الحد اللي يخلي بس البرودكت كوستنج فانكشن بتتوافق مع الريكويرمنتس سواء كان جاب او ايفرز، ولا هي internal reporting بس في استخدام للبلاننج والكنترولينج routine operations. And the correct answer is C, internal reporting for use in management planning and control, and external reporting to the extent its product costing function satisfies external reporting requirements. طبعا ده التعريف الأوضح من ضمن الاختيارات كلها للكوست اكاونتنج. احنا بنستخدم محاسبة التكاليف داخليا في ان احنا نستخدمها في التخطيط الإداري والرقابة على التكاليف، وبنستخدم الكوست اكاونتنج خارجيا الى الحد بس ان انا استخدم نظام محاسبي للاكسترنال ريبورتنج بحيث ان هو يكون متوافق مع الجاب او الايفرز، غير ان انا ممكن استخدم نظام كوست اكاونتنج مختلف للانترنال ريبورتنج لتقارير داخليه مفيده اكتر للقرارات الاداريه. Question number 100. A manufacturing firm produces multiple families of products requiring various combinations of different types of parts. The manufacturer has identified various cost pools, one of which consists of materials handling costs. This cost pool includes the wages and employee benefits of the workers involved in receiving materials, inspection materials, storing materials in inventory, and moving materials to the workstations. Depreciation and maintenance of materials handling equipment, like forklift trucks, and cost of supplies used, as well as other related costs. Of the following, the most appropriate cost driver for assigning material handling costs to the various products most likely is direct labor hours, number of units produced, number of vendors involved, or number of parts used. ده مثال تاني لنوعية الأسئلة اللي أنا بقول لكم إن أنت محتاج تكون عندك القدرة فيها إن أنت تحدد كل اكتيفيتي ايه الكوست درايفر المناسب ليها. هو هنا بيقول لك ان الشركه عندنا بتنتج منتجات كتيره جدا وبتستخدم انواع مختلفه من الماتيريال، وكل منتج بياخد عدد مختلف من الماتيريال بوحدات مختلفه، وبيقول لنا ان احنا عندنا كذا كوست بول، واحد منهم بيتحط فيه الهاندلنج كوست ماتيريال، وده بيحتوي على الويجز والبنفيتس للوركرز، المرتبات اللي بديها للعمال، بيستلموا الماتيريال وبيفحصوها وبيخزنوها في المخازن، واللي بينقلوا الماتيريال من المخازن لمكان الورك ستيشنز، والديبريشيشن الاهلاك والمصاريف الصيانه بتاعه الالات اللي بتستخدم في الماتيريال هاندلنج، وتكاليف السبلايز وكل التكاليف اللي متعلقه بالماتيريال هاندلنج. وبعد كده بيسالنا من ضمن الحاجات دي ايه اكتر appropriate cost driver، ايه اكتر cost driver مناسب، هل هو عدد ساعات الدايركت ليبر، ولا عدد الوحدات المنتجه، ولا عدد الفندرز اللي انا بستخدمها، ولا النمبر اوف بارتس يوزد، عدد الوحدات اللي موجوده في كل منتج. And the correct answer is the number of parts used. طبعا باين جدا من السؤال ان هو بيقول لنا كل منتج بيستخدم عدد بارتس مختلفه عن المنتج الثاني، دي كلها تكاليف ليها علاقه بالماتيريال هاندلنج، فانا كل ما كان المنتج بتاعي بيستخدم اجزاء مختلفه كل ما اتكلفت مصاريف اكتر ان انا انقل كل الاجزاء المختلفه دي، اشتريها واخزنها وافحصها وانقلها، طبعا هتكلفني اكتر، يبقى النمبر اوف بارتس يوزد هو اكتر cost driver مناسب. Question number 101. Which one of the following is the focus of activity-based management to improve allocation of indirect production costs, to reduce the number of cost pools, to increase the number of volume-related allocation bases, or to improve the effectiveness of activity? هو بيسألنا هنا عن activity-based management، الإدارة بالأنشطة، وبيسألنا إيه الفوكس بتاعها وإيه التركيز الأساسي بتاعها. ان انا احسن الالوكيشن بتاع الاندايركت كوست، احسن تحميل الاوفر هيد، ولا ان انا اقلل عدد الكوست بولز، ولا ان انا ازود الكوست درايفرز اللي بتستخدم فوليوم ريليتد اللي هي بتستخدم عدد الوحدات، ولا ان انا احسن الافكتفنس اوف اكتيفيتي ان انا احسن كفاءه الانشطه بتاعتي. And the correct answer is D, to improve the effectiveness of activity. طبعا ده التركيز الاساسي بتاع الاكتيفيتي بيست مانجمنت، ان انا بدير الشركه بتاعتي بالانشطه، بفصلها وبحدد عدد انشطه المختلفه، وابدا اركز ازاي احسن او ازود الاكتيفيتي الافكتفنس بتاعه كل نشاط،
وهو ده الفوكس الاساسي بتاع الاكتيفيتي بيزد مانجمنت. هي طبعا مش بتقلل النمبر اوف كوست بولز، لان تقسيم الشركه لعدد من الاكتيفيتيز هيزود عدد الكوست بولز، وهتبدا تستخدم على كوست درايفرز ليها في كوز اند افكت ريليشن شيب بينها وبين الاكتيفيتي، مش هتستخدم الفوليوم ريليتد الوكيشن بيسز. وطبعا مش الفوكس بتاعها ان هي تحسن الالوكيشن اوف اندايركت كوست، ده بيبقى نتيجه مش فوكس. يعني ده بيبقى ريزولت الاكتيفيتي بيزد مانجمنت والاكتيفيتي بيزد كوست الاي بي سي، ان انا بعد ما بطبقهم ده تدريجيا بيحسن الالوكيشن اوف اندايركت برودكشن كوست، بس ده مش الفوكس بتاعها. الفوكس الاساسي بتاع الاكتيفيتي بيزد مانجمنت ان انا احسن الافكتفنس بتاعت الاكتيفيتيز بتاعتي. Question number 102. A plant has two departments, machining and assembly. This year's budget for the plant contained the following information. We had this question before. Overhead for machining and assembly, direct labor hours and machine hours. If the plant uses a plant-wide overhead rate based on direct labor hours, what would the rate be? $10 per hour, $20 per hour, $40 per hour, or $75 per hour. السؤال ده جالنا قبل كده، بس كان بيقول لنا لو انا استخدمت الماشين اورز. هنا هو بيقول لي لو انا استخدمت بلانت وايد اوفر هيد ريت، يعني ريت واحد لكل المصنع باستخدام الدايركت ليبر اورز، هيبقى الريت ده كام؟ هل $10 $20 $40 ولا $75؟ and the correct answer is B $20. طبعا السؤال سهل جدا، انا هستخدم هنا بلانت وايد اوفر هيد، يعني هستخدم ريت واحد لكل المصنع بتاعي، فانا هجمع كل الاوفر هيد اللي عندي 4 مليون وال 2 مليون واقسمهم على الاكتيفيتي بتاعت اللي انا هستخدمها اللي هي الدايركت ليبر اورز 200,000 و100,000، هتقسم 6 مليون على 300,000 هيدي لك $20. Question number 103. A plant has two departments. Same question, but it's saying here, assume the plant uses machine hours as the overhead base in machining and direct labor in assembly. If job 2420 uses 20 direct labor hours in each department, 10 machines hours in machining and 5 machine hours in assembly, how much overhead would be assigned to the job 2420? $1,100, $1,200, $2,100 or $2,200. ده نفس السؤال اللي فات، بس بيقول لنا هنا ان احنا عندنا جوب اوردر اسمه 2420، استخدم 20 ساعة عمل في كل ديبارتمنت، واستخدم 10 ساعات عمل آلات في الماشيننج و5 ساعات في الاسمبلي التجميع. بيقول لنا لو انا كنت بستخدم الماشين اورز كبيز للماشينينج اوفر هيد والدايركت ليبر اورز كبيز للاسمبلي اوفر هيد، هحمل الجوب اوردر ده باوفر هيد قد ايه؟ هل $1100 $1200 $2100 ولا $2200؟ and the correct answer is B $1200. طبعا اول حاجه هعملها ان انا اجيب الريت لكل اداره. عندي الماشيننج هنا الاوفر هيد بتاعها 4 مليون، وانا هستخدم الماشين اورز 40,000، يبقى الريت بتاعها $100 لكل ماشين اور. والاسمبلي هنا عندي الكوست بتاعها 2 مليون، وانا هستخدم الدايركت ليبر اورز اللي هي 200,000، يبقى 2 مليون على 200,000 يبقى فيها $10 للاسمبلي و$100 للماشيننج. الاول احدد الاوفر هيد اللي انا هاخده من الماشيننج، وبعد كده الاوفر هيد اللي هاخده من الاسمبلي، واجمع الاثنين على بعض يدينا التوتال اوفر هيد اللي هيتعمل له الوكيشن للجوب 2420. اوكي، اول حاجه الاوفر هيد فروم ماشيننج. هو قال لي هنا ان هو في الماشيننج استخدم 10 ساعات في الماشيننج. هضرب ال 10 ساعات في الريت بتاع الماشيننج اللي هو 100، 10 في 100 هيديني 1000. وبعد كده في الاسمبلي، انا في الاسمبلي بستخدم الدايركت ليبر اورز، هو هنا في الاسمبلي خد 20 دايركت ليبر اورز. هضرب ال 20 دايركت ليبر في ال $10 الريت بتاعها هيدينا 200، هنجمع ال 1000 زائد ال 200 يبقى 1200. Question number 104. Which one of the following is not a benefit of activity-based management? Improved competitive advantage by using continuous improvement methods, improving the value the customer receives, better allocation of resources to key value-added activities, or better costing information. بيسألنا ايه من الاختيارات دي ما يعتبرش benefit، ما يعتبرش فايدة بتعود عليا لما اطبق الاكتيفيتي-based management. تحسين الكومبيتيتيف ادفانتج، تحسين الميزه التنافسيه بتاعتي باستخدام الكونتينوس امبروفمنت او التحسين المستمر، تحسين الفاليو اللي بتعود على الكاستمر، تحميل افضل للريسورسز بتاعتي للاكتيفيتي اللي بتديني فاليو اعلى، better costing information،
تكاليف معلومات خاصة بالتكاليف أفضل بالنسبة لي. And the correct answer is B. Improving the value the customer receives. طبعا تطبيق الاكتيفيتي بيز مانجمنت بيعب فوائد كتير على الشركة، لكن مش من أهدافه أو مش من فوائده إن هو بيحسن الفاليو اللي بتعود على الكاستمر. هو بيخلي الشركة تفهم الاكتيفيتيز بتاعتها أحسن، بيخليها تقدر تألوكيت الريسورسز بتاعها بطريقة أفضل، بيحسن الميزة التنافسية بتاعتها. بس مش معنى كده إن هو هيزود الفاليو اللي بتعود على الكاستمر، لان ممكن الشركه بعد ما تطبق كل الكلام ده تتشارج بريميوم برايس، يعني تخلي المنتج بتاعها سعره عالي. انما بقيه الاختيارات كلها من البينفيتس او من الفوائد بتاع الاكتيفيتي بيزد مانجمنت. Question 105. A company manufactures diamond earrings and pendants. The company uses activity-based budgeting and has established diamond inspection as one of its cost pools, with number of diamonds used as its cost driver. Inspection supplies for each diamond inspected are $0.35. For the upcoming year, the company originally believed it would produce and sell 10,000 pendants containing 1 diamond and 5,000 set of earrings containing 2 diamonds, resulting in the following inspection costs per diamond. And he gave us the salary of inspector, equipment cost, and inspection supplies. And this is the total cost. And then the cost per diamond is $3.5. If the company now believes it will only be able to produce and sell 8,000 pendants in addition to the earrings, the inspection cost per set of earrings would be. اوكي، ده سؤال كويس قوي، فيه فكرة ظريفة. قبل الشركة هنا بتنتج دايموندز ايرينجز وبندنتس، دول المنتجين اللي الشركة بتنتجهم. وبعد كده بيقول لنا احنا بنستخدم دايموند انسبكشن، الفحص بتاع الدايموندز، كأحد الكوست بولز اللي عندي، وبستخدم الكوست درايفر بتاعها النمبر اوف دايموندز، عدد الدايموندز. وقال لنا ان الانسبكشن سبلايز اللي هي ال 7000 دي هي تعتبر $0.35 per each diamond. وبعد كده قال لنا ان الشركه كانت متوقعه ان هي تنتج وتبيع 10,000 pendants كل واحده فيها 1 diamond، و5000 earring كل واحد فيه 2 diamonds. والتخطيط بتاع ال 10,000 ده نتج عن التكاليف اللي ظاهره في الجدول ده. بنلاقي لو الشركه دلوقتي هتقدر تنتج وتبيع بس 8000 pendants مع الايرنجز اللي هم كانوا 5000 earrings، يبقى الانسبكشن كوست بير سيت اوف earrings لكل earring هتبقى ايه؟ هل $6.3 $7 $7.7 or $7.78؟ and the correct answer is C $7.70. طيب ازاي نحل السؤال ده؟ اول حاجه هو هنا مدينا الكوست اجمالي على اساس ان انا هنتج 10,000 وحده، بس انا دلوقتي هنتج 8,000 بس، فلازم احدد من الكوست ده ايه منهم فاريبل فلازم هيتاثر بعدد الوحدات اللي قل، وايه منهم فيكسد كده كده مش هيتاثر بعدد الوحدات اللي انا هنتجها. فالسالري اوف انسبكتور، مرتب الانسبكتور اكيد ثابت 60,000، الايكويبمنت كوست ثابته 3000، الانسبكشن سبلايز المواد اللي انا بستخدمها في الانسبكشن او في الفحص اكيد هتزيد وتقل مع زياده وعدد الدايموندز اللي انا هنتجها. وهو هنا حتى وضحها لك ان هي الوحيده اللي اداها لك بير يونت، يعني الانسبكشن سبلايز هي الوحيده اللي قال لك ان هي بير يونت $0.35. فالاول هنجيب الانسبكشن سبلايز، كانت 0.35 في 20,000 7000 اللي هو مديها لنا هنا. لو قسمنا ال 7000 على ال 20,000 دايموند، طبعا 20,000 دايموند دي اللي هي عباره عن ال 10,000 البندنتس كل واحده فيها 1 دايموند، و5000 ايرين كل واحد فيه 2 دايموندز، يعني 10,000 دايموند 10 و10 يبقوا 20,000 دايموندز. تمام. بعد كده النيو انسبكشن سبلايز على اساس ان انا هستخدم 8000 بس، فهيبقى 8000 زائد الخمسه والخمسه 10,000 زائد ال8 يبقوا 18,000، اضربهم في 0.35 هيدينا 6,300. يبقى دي النيو انسبكشن سبلايز كوست، هتجمع عليها 3000 وتجمع عليها 60,000 هيدي لك اجمالي 69,300. هتقسم ال 69,300 على عدد الدايموندز الجديد اللي انا انتجته اللي هو 18,000، هيبقى كل دايموند الكوست بتاعها 3.85 بدل 3.5. طبعا هنا طالب الكوست بتاع الايرنج كامل، خلي بالك، فهتضرب ال 3.85 في 2 عشان كل ايرنج بياخد 2 دايموندز هيدي لك $7.70. Question number 106. A company manufactures a line of products that vary with complexity, a basic model, standard model, and a deluxe model. The company uses 25 different activity cost drivers to assign overhead costs to its products.
The deluxe model typically use more cost drivers than the simpler models. The company encourages managers to focus on activities performed for each product and control the cost of those activities. Which budget methodology would best meet this company's needs? Traditional budgeting, zero-based budgeting, activity-based budgeting, or flexible budgeting. طبعا ده سؤال سهل. هو اللي بيقول لك ان الشركه عندنا بتنتج منتجات الكومبلكسيتي بتاعها او درجه التعقيد بتاعتها مختلفه خالص. عندنا منتج بيسك وعندنا ستاندرد وعندنا ديلوكس، وبتستخدم 25 كوست درايفر مختلف عشان تحمل بيهم الاوفر هيد. وقال لك ان الديلوكس موديل بيستخدم كوست درايفرز اكتر من المودلز الثانيه، وان الشركه بتشجع المانجرز، بتشجع المديرين ان هم يركزوا على الاكتيفيتيز ويبداوا يراقبوا التكاليف بتاعه كل اكتيفيتي. وبعد كده بيسالنا من كل البادجت ميثودولوجيز دي، نظريات البادجت دي، ايه اكتر واحده هتناسب الشركه دي؟ هل التراديشنال ولا الزيرو بيزد ولا الاكتيفيتي بيزد ولا الفليكسبل؟ And the correct answer is of course C, activity based budgeting. طبعا كل حاجه في السؤال بتشير الى ان انا المفروض استخدم activity based budgeting. Question number 107. A company manufactures an increasing variety of consumer communications devices. The company has always used a traditional cost allocation system, but now the accounting staff has proposed a change to activity-based costing system. The vice president of operations argues costs are costs. Rearranging them won't save any money, and those systems are complicated and expensive. The most logical response to this argument is that activity-based cost systems provide more accurate reporting of each product's cost so that management can make more informed pricing decisions, are less expensive to use than traditional cost systems, eliminate the use of arbitrary cost allocation that are used in traditional cost systems, focus on manufacturing activities, and eliminate engineering, marketing, and other non-traceable activities from costing consideration. شركة عندنا بتنتج منتجات كتير مختلفة، وكانت بتستخدم التراديشنال كوست سيستم، بس دلوقتي الاكاونتنج بيقدموا اقتراح ان احنا نبدا نستخدم الاكتيفيتي بيست كوستنج. لكن الفايس بريزيدنت، نائب المدير بتاع الاوبريشن، بيقول ان التكاليف هي التكاليف، ان احنا ننقلها من مكان لمكان او نعمل لها ري ارينج مش هيسيف اس اني ماني، يعني مش هيوفر علينا اي فلوس. وكمان الاي بي سي السيستم ده هيبقى كومبليكيتد، معقد واكسبنسيف، غالي. فبيسالنا احنا لو هنرد عليه ايه اكتر لوجيكال ريسبوند، ايه اكتر رد منطقي نرد بيه عليه؟ هل ان الاي بي سي هتديني تقارير اكثر دقه لكل منتج عشان الاداره تقدر تعمل تقارير تسعير افضل، ولا ان هو تكاليفه اقل من التراديشنال، ولا ان هو هيلغي خالص الاربيتراري كوست الوكيشن، التحميل التكاليف العشوائي اللي بيستخدم في التراديشنال كوست، ولا ان هو بيركز على الاكتيفيتيز المانيفاكتشرنج بس، الاكتيفيتي التصنيعيه بس، وبيإليمينيت الانجينير والماركتنج وكل الاذر untraceable activity من ال considerations. And the correct answer is of course A, provide more accurate reporting of each product's cost so that management can make more informed pricing decisions. طبعا ده اكتر رد منطقي من الردود الاربعه، لان هو ده الهدف من الاي بي سي، او الفايده اللي بتعود علينا من استخدام الاي بي سي، ان هي بتديني ارقام اكثر دقه لتكاليف كل منتج، فبالتالي الشركه تقدر تحدد ايه السعر المناسب للمنتج ده، وهل المنتج ده بيحقق لي ارباح كافيه ولا لا. طبعا هي مش less expensive عن التراديشنال، هي اغلى، ومش بتلغي خالص الاربيتراري كوست الوكيشن، هي بتقلله بس طبعا مش بتلغيه خالص. وطبعا هي بتركز على كل الاوفر هيد مش على المانيفاكتشرنج اكتيفيتيز بس. Question number 108. A manufacturing company has two departments, machining and assembly, at its Shanghai plant. This year's budget for the plant contained the following information: overhead for machining 4 million, assembly 2 million, direct labor hours 100,000 for machining, 200,000 for assembly, and machine hours 4,000 each. If the Shanghai plant uses departmental allocation based on machine hours for the machining department and direct labor hours for the assembly department, what would the rate be when allocating overhead to the individual products for machining and assembly? Is it 40 and 10, 75 and 30, 110 or 150؟ جالنا سؤال شبه ده قبل كده، وادينا داتا للماشيننج والاسمبلي، وبيقول ان احنا هنستخدم departmental allocation based، وهنستخدم للماشيننج machine hours، وهنستخدم للاسمبلي direct labor hours. لو انا هطبق الكلام ده
ايه الريتس اللي هتبقى عندي للماشيننج وللاسمبلي. and the correct answer is C $100 and $10. طبعا احنا خلينا سؤال شبه ده قبل كده. الاوفر هيد بتاع الماشيننج 4 مليون وانا استخدم الماشيننج اورز اللي هي 40,000 هيديني $100 والاسمبلي 2 مليون على 200,000 هيديني $10. Question number 109. A company is implementing an activity-based budgeting system. Setup overhead is allocated based on setup hours and manufacturing overhead is allocated based on direct manufacturing labor hours. Budget information is listed in the table below. Cost drivers for product A and product B, number of units per batch, setup time per batch, direct labor per batch. The company plans to produce 1,000 units of product A and 75 units of product B. The activity rates are 100 per setup hours and 150 per direct manufacturing labor hour. What is the total budgeted overhead? شركة عندها بتستخدم activity based budgeting وبتحدد السيت اب اوفر هيد based on setup hours اللي هي هنا $100 وبتحدد المانيفاكتشرنج اوفر هيد based on direct manufacturing labor hours اللي هي هنا $150 per manufacturing labor hour. وقال لنا ادانا هنا داتا number of units per batch وادانا السيت اب تايم per batch والدايركت ليبر per batch وقال لنا انا هنتج 1000 وحده من برودكت A و750 وحده من برودكت B وبعد كده سالنا التوتال بادجيتد اوفر هيد هيبقى كام؟ هل 10,063 ولا 13,625 ولا 15,125 ولا 22,188 and the correct answer is B 13,625. طبعا هنا انا عندي النمبر اوف يونتس بير باتش بس عندي التكاليف بتاعتي او التايم بتاعي محدد بير باتش مش بير يونت فلازم الاول احدد انا عندي كام باتش. فبما ان عندي النمبر اوف يونتس بير باتش وعندي عدد اليونتس كلها اقدر احدد كل برودكت هيبقى فيه كام باتش. ففور برودكت A عندي 1000 وحده كل باتش في 50 وحده معناها ان انا عندي 30 باتش. برودكت B عندي 750 وحده وكل باتش فيه 25 وحده هيبقى عندي 30 باتش. بعد كده اقدر احدد السيت اب اورز بتاعتي والدايركت ليبر اورز بتاعتي. للبرودكت A السيت اب تايم لكل باتش ساعه و75 هضربها في عدد الباتشات هيدينا كل السيت اب اورز لبرودكت A واعمل نفس الكلام لبرودكت B ساعه وربع في 30 باتش هيدينا 37 ساعه ونص واعمل نفس الكلام في الدايركت ليبر عندي هنا ساعه في 20 باتش يبقى 20 ساعه 20 دايركت ليبر اور والبرودكت B عندي 75% ساعه في 30 باتش هيدينا 22 ساعه ونص. بعد كده اقدر احدد البادجت اوفر هيد. عندي بالنسبه للسيت اب كوست قلنا ان الريت بتاعه $100 بير سيت اب اور هيبقى عندي هنا $100 هضربهم في ال 35 سيت اب اور لبرودكت A زائد $100 هضربهم في ال 37 ونص السيت اب اورز لبرودكت B هيدينا 7250. بعد كده اجيب الاوفر هيد من الدايركت ليبر عندي هنا 20 دايركت ليبر اور في الريت بتاعها $150 وعندي هنا 22 ونص في الريت $150 هيدينا 6375. اجمع الاثنين على بعض هيديني 13,625. Question number 110. Target pricing is more effective when applied to mature, long-established products, considers short-term variable costs and excludes fixed costs, is often used when costs are difficult to control, is a pricing strategy used to create competitive advantage. التارجت برايسنج هل هو بيبقى مفيد اكتر لما يتم تطبيقه على منتجات بقالها فتره طويله في السوق واوريدي وصلت للماتيوريتي ولا بياخد في اعتباره الشورت تيرم فاريبل كوست وبيستبعد الفيكسد كوست ولا غالبا بيستخدم لما تكون التكاليف صعب اعمل لها كنترول ولا هو استراتيجيه بستخدمها علشان اعمل ميزه تنافسيه للشركه بتاعتي. and the correct answer is D is a pricing strategy used to create competitive advantage. طبعا التارجت برايسنج هو طريقه بستخدمها بان انا بحدد سعر السوق اولا وبعد كده اخصم منه البروفيت اللي انا عايز احققه وبعد كده يديني التارجت كوست او التكاليف اللي انا المفروض ما تعديهاش وبعد كده ببدا اقارنها بالتكاليف بتاعه المنتج واشوف مدى جدوى انتاج المنتج ده وايه الاماكن اللي اقدر اقلل فيها التكاليف عشان اوصلها للتارجت كوستنج. طبعا التارجت برايسنج غالبا بيستخدم في المنتجات اللي لسه هتنزل السوق مش المنتجات اللي اوريدي بقى لها فتره موجوده
وطبعا بياخد في اعتباره الشورت تيرم فاريبل كوست والفيكسد كوست، بياخد كل الكوست المتعلقه بالمنتج. وطبعا لو الكوست ار ديفيكالت كنترول، لو انا مش هقدر اتحكم في الكوست او اقللها، فاكيد مش هستخدم التارجت برايسنج، لان هو بيعتمد بالاساس على ان انا اخد التارجت كوستنج وابدا اخلي المنتج بتاعي في الحدود التكاليف دي. فطبعا الاجابه الاخيره هي الاجابه الصحيحه، وان هو دي استراتيجي انا بستخدمها عشان احقق ميزه تنافسيه عن طريق ان انا ابيع المنتج بسعر معين اقل مثلا من اسعار المنافسين بتاعي في السوق، وابدا العب على ان انا اقلل التكاليف بتاعتي بحيث انه يفضل برضه يحقق لي نفس الربح اللي انا عايزه. Question number 111. Life cycle costing is sometimes used as a basis for cost planning and product pricing. Includes only manufacturing costs incurred over the life of the product. Includes only manufacturing costs, selling expense, and distribution expense. Emphasizes cost saving opportunities during the manufacturing cycle. بيسألنا هنا عن اللايف سايكل كوستنج، او بيقول لنا هل هي بتستخدم ساعات كأساس في الكوست بلاننج في تخطيط التكاليف بتاعي وتسعير المنتجات، ولا هي بتاخد في اعتبارها بس التكاليف الصناعية اللي حصلت في خلال حياة المنتج، ولا ان هي بتاخد في اعتبارها بس التكاليف الصناعية والسيلينج والديستريبيوشن، مصاريف البيع والتوزيع، ولا ان هي بتركز على الكوست سيفنج اوبورتيونيتيز، الفرص اللي بتجي ان انا اقلل التكاليف خلال عملية الانتاج. And the correct answer is A, is sometimes used as a basis for cost planning and product pricing. طبعا في شركات كتير بتستخدم اللايف سايكل كوستنج في ان هي تحدد تسعير المنتجات بتاعها وتخطيط التكاليف، لان هي اللايف سايكل كوستنج الميزه بتاعته ان هو بيدي لك نظره عامه وشامله للمنتج، وبيحدد لك كل التكاليف اللي هتحصل للمنتج ده سواء اثناء عمليه الانتاج او قبل عمليه الانتاج او بعد عمليه الانتاج او حتى بعد عمليه البيع. فده طبعا بيساعد الشركه ان هي تحدد ايه السعر المناسب اللي يفضل يحقق لها ربح بعد ما تاخد في اعتبارها كل التكاليف اللي هتتحملها عشان تنزل المنتج ده في السوق. طبعا الاجابه بي وسي غلط، لان هو اللايف سايكل كوست بتاخد كل التكاليف، مش اونلي المانيفاكتشرنج، مش اونلي مانيفاكتشرنج والسيلينج والديستريبيوشن، كل التكاليف اللي بتحصل على مدار حياه المنتج. وطبعا هي بتركز على الكوست سيفنج اوبورتيونيتيز، فبرضه كل السايكل اللايف سايكل كلها مش المانيفاكتشرنج سايكل بس. Question number 112. In target costing, the market price of the product is taken as a given. Only raw materials, labor, and variable overhead cannot exceed a threshold target. Only raw materials cannot exceed a threshold target. Raw materials are recorded directly to cost of goods sold. بيسأل عن التارجت كوستنج. لو تفتكروا لسه من كام سؤال اتكلمنا عن التارجت برايسنج والتارجت كوستنج، وبيقول لنا لو انا بستخدم التارجت كوستنج هل الماركت برايس بتاعي بيبقى جيفن، ببقى اوريدي محدده من الاول من قبل ما ابدا، ولا الرو ماتيريال والليبل والفاريبل اوفر هيد ما ينفعوش يعدوا بمبلغ معين، ولا بس الرو ماتيريال اللي ما ينفعش تعدي مبلغ معين، ولا الرو ماتيريال بتتسجل دايركتلي في الكوست اوف جود سولد. And the correct answer is A, the market price of the product is taken as a given. زي ما كنا بنقول ان اول خطوه في التارجت كوستن او تارجت برايس ان انا بحدد الماركت برايس، بيبقى عندي جيفن الاول وبعد كده ابدا اشتغل عليه. طبعا مش بس الرو ماتيريال والليبر اوفر هيد، كل التكاليف بتاعه المنتج المفروض ما تعديش التارجت كوستنج، فبي وسي هيبقوا غلط. الرو ماتيريالز مش بتتسجل دايركتلي في الكوست اوف جود سولد. Question number 113. A company's product has an expected 4-year life cycle from research, development, and design through its withdrawal from the market. Budgeted costs are, and here we have upstream costs, research and development and design, manufacturing costs, and downstream costs, which is marketing, distribution, and customer service, and we even have the after purchase cost. The company plans to produce 200,000 units and price the product at 125% of the whole life unit cost. Thus, the budgeted unit selling price is. المنتج بتاعنا قدرنا حياته ب4 سنين من اول الريسيرش والديفلوبمنت لحد ما نسحبه من السوق، وادانا الاب ستريم كوست والمانيفاكتشرنج كوست والداون ستريم كوست وادانا الافتر بيرشيز كوست. بعد كده قال لنا ان احنا هننتج 200,000 وحده وهنسعر كل وحده ب 125% من الهول لايف يونت كوست. خلي بالك هنا الهول لايف مش اللايف سايكل كوست. وبالتالي بعد كده بيسالنا البادجيتد يونت سيلينج برايس، سعر البيع بتاعنا هيبقى كام؟ هل $15 ولا $31 ولا $36 ولا $45؟ And the correct answer is D, $45.
طبعا زي ما انتم عارفين اللي بيفرق الهول لايف كوست عن اللايف سايكل كوست هو الافتر بيرشيز كوست. فلو انت عايز تستخدم قانون فهول لايف كوست ايكوال اللايف سايكل كوست بلس الافتر بيرشيز كوست. وطبعا اللايف سايكل كوست بتساوي الاب ستريم كوست والمانيفاكتشرنج كوست والداون ستريم كوست. فبالتالي هو هنا بيقول لنا ان احنا هنسعر 125% من الهول لايف كوست. فعشان احدد الهول لايف هجمع كل الكوست اللي موجوده عندي 2 مليون و3 مليون ومليون و200 دي اللي هي اللايف سايكل، وازود عليه الافتر بيرشيز اللي هو مليون كمان، وبعد كده اقسمهم على ال 200,000 وحده اللي انا هنتجهم هيدينا $36. دي خلي بالك التكاليف، هو هنا بيسأل عن سعر البيع، اضربه في 125% زي ما قال لنا هيدينا $45. Question number 114. Dixon Porter Co., which uses life cycle costing, is considering the manufacture of a product with a 5-year life cycle that will require spending $1 million for R&D and $2 million for design and testing, annual fixed and unit variable cost for the product, and projected average annual unit sales at 3 selling prices are given below. And here he gives us a sales price for 750 or 900 or 1,125. And he gives us the sales units at each sales price. At the highest price, R&D costs will increase by 500,000 and design and test costs will increase by 1 million. Additionally, at the highest price, fixed customer service costs will rise by $30,000 per year and variable customer service costs will rise by $25 per unit. At the lowest price, fixed marketing and distribution costs will decrease by $30,000 per year. At the unit price of 750, Dixon Porter's life cycle cost are. اوكي. الشركه بتستخدم لايف سايكل كوستنج وقال لنا ان المنتج ده حياته 5 سنين، اللايف سايكل بتاعته 5 سنين، وهنحتاج ندفع $1 مليون للريسيرش اند ديفلوبمنت و2 مليون دولار للديزاين والتستنج، وادانا التكاليف بتاعه البرودكشن كوست الفيكسد والفاريبل والماركتنج اند ديستريبيوشن والكاستمر سيرفيس، وقال لنا ان انا ممكن ابيعه باحد 3 اسعار، يا اما $750 يا اما $900 يا اما $1125. لو هبيع $750 يبقى اقدر ابيع 8000 وحده، لو زودت السعر ل 900 يبقى عدد الوحدات هيقل ل 6000، ولو زودته 1125 يبقى ابيع 4800 وحده بس. وبعد كده ادانا معلومات اضافيه، قال لنا لو انا بعت على اعلى سعر اللي هو 1125 فالار ان دي هتزيد 500000، يعني بدل مليون هتبقى مليون ونص، والديزاين اند تيستنج هتزيد مليون يعني بدل 2 مليون هتبقى 3، وبرده الفيكسد كاستمر سيرفيس اللي هي ال 180,000 هتزيد 30,000، والفاريبل كاستمر سيرفيس اللي هي ال $40 هتزيد $25. وبيقول لنا انما لو انا هبيع بال $750 يبقى الفيكسد مانيفاكتشر اند ديستريبيوشن اللي هي مليون ونص دي هتقل 30,000. وبعد كده بيقول لي عند سعر $750 اللايف سايكل كوست كلها هتبقى قد ايه؟ هل 7,620,000 ولا 8,070,000 ولا 27 مليون ولا 28,350,000؟ And the correct answer is D 28,350,000. طبعا عشان احدد اللايف سايكل كوست عند 750 فلازم اجيب كل التكاليف اللي هتحصل على مدار حياة المنتج من اول الار ان دي لحد الكاستمر سيرفيس. كل التغييرات اللي هو قالها لي at the highest price دي انا مش هاخدها في اعتباري هنا، لان انا هستخدم، لان هو بيسأل عن ال 750 اللي هاخدها في اعتباري بس ان هو قال لي هنا ان عند at the lowest price الفيكسد ماركت اند ديستريبيوشن اللي هي المليون ونص دي هتقل تبقى 30,000 لكل سنة. تمام، فهاخد عندي هنا الار ان دي زي ما هي مليون، والديزاين اند تيستنج زي ما هي 2 مليون، وبعد كده هاخد التكاليف اللي هتحصل على مدار حياة المنتج اللي هي 5 سنين. في عندي تكاليف فيكسد وفي عندي تكاليف فاريبل. تكاليف الفيكسد هتبقى هي هاخد المليون ونص زائد هنا هاخد بس 1,470,000 زائد هنا هاخد 180,000، اجمع الثلاث ارقام مع بعض واضربهم في 5 سنين. وبالنسبة للفاريبل هاخد ال100 هنا زائد ال100 هنا زائد ال40 هنا، مفيش اي تغيير في الفاريبل at the lowest price يبقى 240، هضربهم في 5 سنين وهضربهم في عدد الوحدات اللي هو عند $750 هيبقى 8000، هيبقى 5000 في 8000 في 240، واجمع الثلاث ارقام على بعض 3 مليون زائد ده هتطلع معايا 15 مليون و75، ودي هتطلع معايا 9 مليون و60، اجمع الثلاثه على بعض دي 28 مليون بوينت 35. Question number 115, same question, but here he's saying at a unit price of $900
Dixon Porter life cycle cost are 18.9 million, 26.1 million, 26.91 million or 28.35 million. هو هنا نفس السؤال وحتى بيسأل نفس الحاجة اللايف سايكل قد ايه، بس عندي سعر $900 مش $750. طبعا لو تفتكروا الحاجة الوحيدة اللي غيرناها عند $750 ان احنا قللنا المليون ونص دي، لان هو قال لنا ان هي هتقل ب 30,000 عند اقل سعر، لكن هنا انا هستخدم ال 900 وهو ما ادانيش اي حاجة اضافية لل 900 فياخد كل الداتا زي ما هي بالظبط. And the correct answer is B 26.1 million. طبعا زي ما حليت سؤال المره اللي فاتت هاخد المليون للار ان دي وال2 مليون للديزاين اند تيستنج وهجمع الفيكس كوست، بس هنا هاخد المليون ونص كلها، يبقى مليون ونص زائد مليون ونص زائد 180,000 هضربهم في 5 سنين، وهنا هاخد الفاريبل كوست ال 240 هضربهم في 5، بس هنا هضربهم طبعا في 6000 وحده اللي هي عند $900 مش 8000 وحده، واجمع الثلاث ارقام على بعض هيدينا 26 مليون و100,000. Question number 116, same question, but here he's asking which unit sales price should Dixon Porter select to obtain the maximum profit over the product's 5-year life cycle? $75, $900, $1,125, no profit can be earned. بيسألنا عند أنهي unit sales price، عند أنهي سعر هيديني أعلى ربح، هل 750 ولا 900 ولا 1125 ولا مفيش ولا سعر منهم profitable، مفيش ولا سعر هيديني أي profit. And the correct answer is A 750. طبعا انا اوريدي جبت الكوست بتاع عند 700 و900 في السؤالين اللي فاتوا فمفيش داعي احسبه تاني. مهم بس ان انا احسب الريفينيو عندي 750 وعندي 900، فالريفينيو عندي 750 هيبقى $750 ف 8000 وحده كل سنه في 5 سنين، واطرح منه الكوست اللي انا حسبتها في سؤال ال $750 هيدينا 1,650,000. ده البروفيت عند 750. عند 900 نفس الكلام، هضرب ال 5000 في 900 في 6000 واطرح منهم ال 26 مليون و100 البروفيت هيديني 900,000. يبقى لحد دلوقتي 750 هو الافضل. وبعد كده عند مليون و125 طبعا دي انا ما جبتش الكوست بتاعها قبل كده فلازم احدد الكوست بتاعها الاول عشان اقدر احدد البروفيت، فدي الوحيده اللي فيها تغييرات كتير. الار ان دي قال لنا هيزيد 500,000 يبقى هاخد مليون ونص مش مليون، والديزاين اند تيستنج قال لنا هتزيد مليون هتبقى 3 مليون يبقى مليون ونص و3 مليون. وبعد كده التكاليف الفيكسد عندي هنا مليون ونص وعندي هنا مليون ونص وعندي هنا الكاستمر سيرفيس قال لي هتزيد 30,000 هتبقى 210. اضرب الثلاث ارقام دول في 5 سنين. وبالنسبه للفاريبل عندي 100 و100 وقال لي ان ال 40 دي هتزيد هتبقى ب $25 هيبقى 200 زائد 40 يبقى 240 زائد 25 يبقى 265. اضربها في ال 4800 عدد الوحدات في الخمس سنين واجمع كل الكلام ده على بعضه يطلع معايا 26 مليون بوينت 91. وبعد كده اقدر اجيب البروفيت اضرب الخمس سنين في 1125 البيع في 4800 الوحده ناقص 26,910 هيدينا 90,000. يبقى البروفيت عند $750 هو اعلى بروفيت، والاجابه ايه هي الاجابه الصحيحه. Question number 117. A company has been asked to evaluate the profitability of a product that it manufactured and sold from year 7 through year 10. The product had a 1-year warranty from date of sale. The following information appears in the financial records. Year 5 and 6 costs equal 5 million. Year 7 through 10 costs equal 7.2 million. And year 11 costs equal 100,000. The life cycle cost for this product is 10 million, 12 million, 12.2 million or 12.3 million. هنا الشركة هنا بتقول لنا ان المنتج بتاعنا ده اتباع من السنة السابعة للسنة العشرة وكان عنده سنة واحدة ضمان. وبعد كده ادانا التكاليف بتاعته قال لنا في السنة الخامسة والسادسة قبل الإنتاج، دي معناها ان دي الأب ستريم كوست كانت 5 مليون. السنة السابعة لحد العشرة دي كانت 7 مليون و2، والسنة ال11 بعد الإنتاج دي غالبا الوارنتي يير كان 100,000. بعد كده بيقول لنا اللايف سايكل كوست بتاعته كام؟ هل 10 مليون 12 مليون 12 مليون و200,000 ولا 12 مليون و300,000؟ and the correct answer is D 12 million and 300,000. طبعا زي ما انتم عارفين اللايف سايكل كوست هي كل الكوست اللي بتحصل سواء قبل البرودكشن والسيلينج ولا بعد البرودكشن والسيلينج، فهاخد في اعتباري كل التكاليف ال 5 مليون وال 7.2
وال100,000 هيدينا 12,300,000. Question number 118. A company will introduce a new product in year 1 that is expected to have a 3-year life. The company expects to sell 100,000 units each year. Estimated costs are shown below. Year 0, year 1, 2, and 3, research and design, production, marketing, and customer service. If the company uses lifecycle costing to price its new product and desires a 10% markup over cost, the selling price for year 3 would be 13.2, 12.21, 11.66 or 9.90. الشركة هتنزل منتج جديد هيبدأ إنتاجه في السنة الأولى والمفترض هيبقى حياته 3 سنين، والشركة بتتوقع إن هي هتبيع 100,000 وحدة كل سنة، وادتنا التكاليف بتاعت كل سنة يير 0. التكاليف اللي هتحصل حاليا 260,000 ريسيرش اند ديزاين و10,000 ماركتنج، ودي التكاليف بعد كده هتحصل في يير 1 و2 و3. لو انت شركه بتستخدم اللايف سايكل كوستنج عشان تحدد تكلفه المنتج بتاعها وعايزه 10% مارك اب زياده على الكوست، السيلين برايس او سعر البيع بتاعها في السنه الثالثه هيكون كام؟ هل $13.2 ولا $12.21 ولا 11.66 ولا 9.90؟ And the correct answer is A, $13.20. طبعا التوتال لايف سايكل كوست دي هي كل التكاليف اللي حصل خلال المنتج. لو انا هستخدم لايف سايكل كوست، فعلشان احدد الكوست بير يونت لازم الاول احدد كل التكاليف واقسمها على كل الوحدات عشان يدينا تكلفه الوحده الواحده. فهجمع كل التكاليف الموجوده في البوكس هنا 260 و10 و3900 و300 و150 و40 و60 و80 كله على بعضه هيطلع عليا 3,600,000. ثم عن عدد الوحدات هو قال لي هنا هنتج وبيع 100,000 وحدة كل سنة، يعني في خلال ال3 سنين هنتج وبيع 300,000 وحدة. فاقسم 3,600,000 على 300,000 وحدة يدينا $12. دي طبعا الكوست، هو هنا عايز 10% مارك اب، فهتضرب ال 12 في 1.1 هيدينا $13.2. Question number 119. In the list A stage of the product life cycle, list B tend to be highest. In introduction is the sales is highest, introduction stage. Growth stage is the profits highest. Maturity stage is the profit highest, or decline stage is the cash flow highest. هنا بيقول لي عند كل مرحلة من المراحل في list A، دي طبعا المراحل بتاعت life cycle، العنصر اللي في B بيبقى أعلى في أنهي مرحلة من دول؟ هل في مرحلة الانترودكشن السيلز بتبقى أعلى حاجة، ولا في مرحلة النمو البروفيتس بتبقى أعلى حاجة، ولا في مرحلة الماتيوريتي الاستقرار البروفيتس بتبقى أعلى حاجة، ولا في مرحلة الديكلاين الكاش فلو بيبقى أعلى حاجة؟ And the correct answer is C. In maturity stage the profits are highest. طبعا في مرحلة الماتيوريتي البروفيتس بيبقى وصل لأعلى حد ليه قبل ما يبدأ يحصل الديكلاين ويبدأ البروفيتس يقل. في مرحلة الانترودكشن السيلز طبعا بتبقى قليلة جدا. في مرحلة الجروث البروفيتس طبعا بيبدأ يزيد بس ما بيوصلش لأعلى حاجة ليه، لأن أنت بتبقى لسه حجم الإنتاج بتاعك مش كبير قوي، فالكوست بتاعتك بتبقى زايدة. في الماتيوريتي البروفيت بيوصل بعد ما أنت ما توصل للماكسيمم كاباسيتي بتاعتك، البروفيت بتاعتك بتوصل لأعلى حاجة تقدر توصل لها. وبعد كده لما تنزل في الديكلاين، طبعا الديكلاين بيبقى الكاش فلو مش أعلى حاجة ولا حاجة، الكاش فلو بيبقى قليل. يبقى الإجابة C هي الإجابة الصحيحة. Question number 120. At the introduction stage of an innovative product, the profit growth is normally slow due to expensive sales promotion, high competition, and mass market available alternatives. لو أنا بنتج منتج innovative، منتج جديد مش موجود في السوق، البروفيت جروث النمو بتاع البروفيت بتاعي بيبقى قليل في مرحلة الانترودكشن. ليه؟ هل علشان أنا بعمل بروموشن سيلز بروموشن غالية expensive، ولا عشان بيبقى فيه competition كبيرة، ولا عشان الماس ماركت الماركت بيبقى كبير جدا، ولا عشان في alternatives في بدائل كتير للمنتج بتاعي؟ And the correct answer is A, expensive sales promotion. طبعا لو انا عندي منتج innovative، منتج جديد مش موجود، اكيد مش هيبقى فيه هاي كومبيتيشن لان المنتج بتاعي لسه نازل السوق والماركت بتاعه مش كبير ولا حاجه، وطبعا مفيش alternatives ليه. فالاجابه الاكثر منطقيه ان البروفيت بيبقى قليل في الانترودكشن، لان انا ببدا اعمل دعايه كبيره للمنتج بتاعي عشان ابدا اعرف بيه الكلاينتس بتوعي، فبصرف مصاريف كتير على البروموشنز والادفرتايزنج وكده. Question number 121. While auditing a marketing department, the internal auditor discovered that the product lifecycle model was used to structure the marketing mix.
Under such a philosophy, the opportunity for cost reductions would be greatest at which stage of the life cycle? Introduction stage, growth stage, maturity stage, or decline stage. الانترنال auditor اكتشف ان احنا بنستخدم البرودكت لايف سايكل في تحديد الماركتنج ميكس، في تحديد ان احنا هنبيع قد ايه من المنتج ده وقد ايه من المنتج ده. فتحت الفلسفه دي الاوبورتيونيتي فور كوست ريدكشن، الفرص اللي بتجيلي للكوست ريدكشن انها اقل التكاليف هتبقى اعلى في انهي مرحله من مراحل حياه المنتج؟ هل في الانترودكشن ولا في الجروث ولا في الماتوريتي ولا في الديكلاين؟ and the correct answer is of course growth stage. طبعا زي ما قلنا في مرحله النمو بيبدا السيلز بتاعك يزيد جدا، بس انت عشان لسه ما وصلتش للماكسيمم كاباسيتي انت ما تقدرش توصل للماكسيمم بروفيت بتاعك، بس دي المرحله اللي انت بتبدا تزود فيها انتاجك بصوره كبيره جدا، فيبدا بالتالي التكاليف الثابته بتاعتك تتوزع على عدد اكبر من المنتجات، هيبقى عندك فرصه اكتر ان انت تعمل كوست ريدكشن او تبدا تقلل التكاليف بتاعتك. طبعا في الانترودكشن ستيج بتبقى لسه بتنتج عدد معين قليل من الوحدات والتكاليف الفيكس عندك عاليه جدا، وفي الماتيوريتي ستيج بتبقى انت خلاص وصلت للماكسيمم كاباسيتي بتاعتك فما تقدرش تعمل كوست ريدكشن اكتر من كده، وفي الديكلاين ستيج بتبدا الانتاج بتاعك يقل وبالتالي الكوست بتاعك يزيد. Question number 122. The number of competing firms is highest at which stage in the product life cycle? Introduction stage, growth stage, maturity stage, decline stage. عدد الشركات اللي بتنافس بيبقى أعلى في أي مرحلة، الانترودكشن ولا الجروث ولا الماتيوريتي ولا الديكلاين؟ and the correct answer is C, maturity stage. طبعا بعد ما توصل الماركت للاستقرار وتوصل للماتيوريتي ستيج ده بيبقى فيه اكبر كل الشركات اللي هتقدر تدخل السوق خلاص دخلت واستقرت، وبيبقى فيه اكبر عدد من الشركات المنافسه قبل ما تبدا تدخل الديكلاين ستيج، وبعد كده تبدا عدد الشركات دي تقل. Question number 123. An entity produced 2 new products last year. Sales and cost data for the 2 products are summarized below. You have price per unit, quantity sold, and you have cost here, R&D, marketing, direct material, direct labor, manufacturing overhead, and warranties. Manager A measures product performance using traditional absorption costing. Manager B uses life cycle costing for performance measurement. Which one of the following correctly describes how the manager will evaluate the new product? Manager B finds SM4 is not profitable. Manager A finds SM4 to be more profitable than BM2. Both managers conclude that BM2 and SM4 are profitable products. Manager B finds both BM2 and SM4 to be unprofitable products. وقال ده الداتا بتاعت 2 products BM2 و SM4، وقال لنا ان مانجر A بيستخدم traditional absorption costing ومانجر B بيستخدم اللايف سايكل كوست. طبعا احنا عارفين absorption costing اللي هو direct material, direct labor, manufacturing overhead. مانجر B بيستخدم اللايف سايكل costing اللي هي كل التكاليف اللي ممكن تحصل قبل الانتاج وخلال الانتاج وبعد الانتاج. وقال لنا التو مانجرز دول لو كل واحد فيهم لما يجي يعمل ايفالويشن للبرودكت ده، هل المانجر بي هيلاقي ان الاسم 4 مش بروفيتبل، ولا المانجر ايه هيلاقي الاسم 4 بروفيتبل اكتر من بي ام 2، ولا التو مانجرز هيلاقوا ان الاثنين بروفيتبل، ولا المانجر بي هيلاقي ان الاثنين unprofitable؟ And the correct answer is A. Manager B finds SM4 is not profitable. طبعا عشان تحل السؤال ده لازم لكل مانجر تحدد الريفينيو بتاعه وتحدد الكوست بتاعه عشان تقدر تحدد البروفيت بتاع كل برودكت تحت كل مانجر. فالاول نحدد الريفينيو لان الريفينيو مش هيتغير، الاختلاف بين التو مانجرز في الكوست بس، فنحدد الريفينيو لبي ام 2 ونحدد الريفينيو لاس ام 4. الريفينيو لبي ام 2 هيبقى 1500 وحده في $100 لكل وحده يبقى 150,000، والريفينيو الاس ام 4 هيبقى 970 وحده في $120 ب 116,400. بعد كده هنبدا نحدد التكاليف لمانجر A اللي هو الابزوربشن كوستنج، ونحدد التكاليف لمانجر B اللي هو اللايف سايكل كوستنج. في الابزوربشن كوستنج زي ما قلنا هناخد الابزوربشن كوستنج بس، دايركت ماتيريال، دايركت ليبر، اوفر هيد 46 35,512، نجمع الثلاثه البي ام 2 هيدينا 93.5، والاس ام 4 42 و25 و9500 هيدينا 76.5.
وبعد كده نحدد التكاليف تحت اللايف سايكل كوست للمانجر بي. طبعا هناخد كل التكاليف الموجودة من أول 20,000 لحد ال 4000 ونجمعهم كلهم هيدينا 124.5. نفس الكلام الاسم 4 هنجمع كله هيدينا 120. دلوقتي عندنا الريفينيو كل منتج تحت كل مانجر، وعندنا الكوست لكل منتج تحت كل مانجر. نقدر نحدد البروفيت بالنسبة للمانجر A للمنتجين والبروفيت بالنسبة للمانجر B للمنتجين. لبي ام 2 مانجر A هناخد ال 150,000 ريفينيو نطرح منهم الكوست بتاع مانجر A اللي هو كان 93.5 هيدينا 56.5. بالنسبة لاسم 4 هناخد ال 116,400 ونطرح منها ال 76.5 يدينا 39.9. بعد كده مانجر بي نفس الكلام ال 150 ناقص هنا الكوست هتتغير هتبقى 124.5 هيدينا 25.5. والاسم 4 ال 116,400 ناقص ال 120 هيبقى ماينس 3600. طبعا بقى الاختيار ايه هو الصحيح؟ ان مانجر بي لقى ان اسم 4 unprofitable ماينس. طبعا الاختيار بي مانجر A finds اسم 4 to more profitable. طبعا مانجر A البي ام 2 كان عنده more profitable مش الاسم 4 يبقى دي غلط. والتو مانجرز ما لقوش ان المنتجين profitable لان مانجر بي لقى ان الاسم 4 unprofitable. وطبعا دي برضو غلط لان المانجر بي ما لقاش ان الاثنين unprofitable. المانجر بي لقى ان اسم 4 بس هو اللي unprofitable. يبقى الاجابه ايه هي الاجابه الصحيحه. ودي كانت نهايه الفيديو ده ونهايه يونت 5. زي ما بقول لكم كل فيديو لو في حد عنده اي استفسار بخصوص الفيديو او بخصوص الشهاده او بخصوص اي حاجه يسيب الاستفسار بتاعه في كومنتس وانا ان شاء الله هحاول ارد على كل استفساراتكم. ولو حد عنده اي اقتراح بخصوص تحسين طريقه العرض او طريقه حل الاسئله برضو يسيبها لي في كومنتس. وان شاء الله هنبدا الفيديو اللي جاي في يونت 6 والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.